الله يجبر بها كسرنا. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبنا. لا إله إلا الله تقبل بها توبتنا. لا إله إلا الله يهدى بها شبابنا. لا إله إلا الله ينصر بها إخواننا. لا إله إلا الله يعلى شأن ديننا. لا إله إلا الله يدحض بها عدونا. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله تقبض بها أرواحنا. لا لنا لا علينا يا الله يا الله يا الله يا الله. إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أم تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا ونور أبصارنا وذهاب همنا